السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو الخاص بالمادة ديال جيستيون فينونسيير ديال السيمستر 5. هذا الجزء الأول، الفيديو رقم 1 بارتي 1 ديال الشرح ديال هذه المادة ديال جيستيون فينونسيير. ان شاء الله هذه البارتي 1 غتكون هي بارتي اللي هي انتروديكتيف، اللي غنهضر لكم على لانتروديكسيون ديال الكور ديال جيستيون فينونسيير باش تعرفوا هذه الماده ديال لا جيستيون فينونسيير علاش كتهضر وشنو غادي تشوفوا فيها ان شاء الله وشنو هو لوبجيكتيف ديالها. قبل ما ندخل لكم لانتروديكسيون ديال الكور ونبدا لكم ديفينيسيون شنو كنعنوا بجيستيون فينونسيير، اول حاجه غنهضر لكم ندير لكم واحد المدخل باش تفهموا هذا الموديل. هذا المدخل هذا ديجا قريتو وعرفتو اورغانيزاسيون ولا مثلا اونتربريز. ناخذوا واحد لونتربريز كيف ما كانت هاد لونتربريز، هذه اونتربريز. كنعرفوا بان لونتربريز تيكون عندها دي فيناليتي وعندها دي زوبجيكتيف. من لي فيناليتي ديال لونتربريز هو انها تحقق واحد لو بروفي، يعني دير واحد لا كرياسيون ديال واحد لا ريشيس، تحقق واحد لو بروفي. من لي فيناليتي ديال لونتربريز عندها تحقق واحد لو بروفي، يعني تحقق واحد الربح. دونك لو بروفي تتحقق. دونك ايضا هاد لونتربريز عندها دي زوبجيكتيف اللي ديما كديرهم. من لي زوبجيكتيف اللي كاينين عند لونتربريز عندها انها كتقلب تحقق واحد لا رونطابيليتي، يعني تكون لاكتيفيتي ديالها رونطابل، ولا تكون واحد لا بيرفورمانس في لاكتيفيتي ديالها، واحد المردوديه، يعني داك النشاط ديالها يكون واحد النشاط اللي هو مربح، كتحقق منه واحد الربح. ايضا كتقلب على لا سولفابيليتي، يعني تكون سولفابل. سي كوا لا سولفابيليتي؟ يعني انها تكون قادره انها تخلص لي ديت اللي عليها في الوقت. دونك كنقولوا اونتربريز سولفابل، اي واحد لونتربريز اللي عندها الكاباسيتي دو ريغلي لي ديت ا ليشيونس، يعني قادره انها بلي ريسورس ديالها، بهذوك لي ريسورس اللي عندها، قادره انها تخلص لي ديت ديالها. دونك دابا باش تقدر لونتربريز تحقق هاد لي زوبجيكتيف وهاد لي فيناليتي ديالها، ضروري خاصنا واحد لا بون جيستيون. باش تقدر لونتربريز تحقق هادشي خاصها واحد لا بون جيستيون. دابا كنهضر غير لا جيستيون، بون جيستيون، يعني باش نقدروا نحققوا لي زوبجيكتيف ديالنا. يعني ملي كنهضروا مثلا على البروفي، باش نحققوا البروفي، يعني كيفاش كنحسبوا لو بروفي ولا لا ريشيس كريي باغ لونتربريز. لا ريشيس كريي باغ لونتربريز هو هذاك الشيفر دافير ديال لونتربريز ناقص لا كونسوماسيون انترميديير. لا كونسوماسيون انترميديير هو لا فالور ديال لي بيان اللي كتستعملهم في الانتاج. وباش تحسب لو بروفي راه كتحيد دوك لي ديفيرون شارج اللي كدير لونتربريز، يعني كناخذوا لي روسيت ديال لونتربريز، يعني لي برودوي ديالها، ناقص لي شارج يعني لي ديبونس ديالها، باش نعرفوا شنو هو لو بروفي ديالها، داك الريزلطا ديالها. دونك باش تقدر تحقق هاد الريزلطا هادي ضروري خاصها واحد لا بون جيستيون. هاد لا بون جيستيون فيها مجموعه من الحوايج. كاين مثلا جيستيون ديال الستوك هو داكشي اللي كنبيعو، يعني خاص الحاجه ما تخسرش لينا، خاصنا نعرفوا الحاجه اللي كتدخل والحاجه اللي كتخرج. هادشي اللي ديجا قريته في الكونطابيليتي اناليتيك. خاصنا واحد لا بون جيستيون ديال لا تريزوري هما داكشي اللي عندي الفلوس نستعملو بواحد الطريقه اللي هي سميتو. خاصنا واحد لا بون جيستيون فينونسيير، خاصنا واحد لا بون جيستيون كونطابل، خاصنا جيستيون ديال الماركتينغ باش نسوقوا البرودوي ديالنا اكسيتيرا. دونك خاصنا ضروري واحد لا بون جيستيون. دونك حنا اللي كيهمنا هنايا في الدرس ديال الجيستيون فينونسيير هو لا بارتي فينونسيير، يعني كيفاش لونتربريز كتستعمل لي ريسورس ديالو، كيفاش كتقدر دير واحد الفينونسمون. دونك حنا غنشوفوا الجيستيون فينونسيير.
دابا نهضر لكم على لا جيستيون فينونسيير. دونك قبل ما نهضر لكم على لا جيستيون فينونسيير نشوفوا مثلا واحد لونتربريز مال جيري. يعني مال جيري يعني عندها موفي جيستيون. انتربريز مال جيري هي واحد لونتربريز عندها موفي جيستيون. هاد لي جيستيون اللي قلت لكم، هاد لي بوليتيك اللي قلت لكم عندهم موفيز، يعني ما كاينش واحد تسيير جيد، لا سواء لي ستوك ولا لي تريزوري ولا الفينانسيير اكسيتيرا، عندها موفي جيستيون بجميع النواحي. دونك واحد لونتربريز اللي عندها مال gérer ou la mal gestion risque à tout moment de se retrouver en situation d'insolvabilité. Surtout pour la gestion financière. واحد l'entreprise اللي هي عندها mauvaise gestion financière راه مهددة انها تكون في واحد لا سيتياسيون d'insolvabilité. شنو d'insolvabilité؟ يعني انها ما كتقدرش تخلص اللي دات اللي عليها، تكون انسولفابل، يعني الديون ماشيه وكتراكم عليها. دونك شنو السبب ديال هاد لونتربريز كتكون عندها واحد المال جيستيون، واحد لو ريسك انها تكون في سيتياسيون ديال انسولفابيليتي؟ شنو السبب ديال هادشي؟ السبب ديال هادشي هو ان هاد لونتربريز ne prend pas suffisamment l'importance à la gestion des ressources financières. ما كتعطيش واحد الأهمية للتسيير ديال المداخيل المالية ديالها. المداخيل المالية ديك الفلوس اللي كتدخل ما كتسيرهمش بواحد الطريقة اللي باش تجنب هاد المشكل انها تطيح في الانسولفابيليتي. مثلا نعطيكم ليكزومبل ديال واحد لونتربريز اللي كتدخل الفلوس، ولكن دوك الفلوس ما كتستعملهم بواحد الطريقة اللي هي افيكاس باش تقدر تحقق لي زوبجيكتيف ديالها وتبعد على الحوايج اللي ممكن يدمروا المستقبل ديال لونتربريز. راه كيدخلوا الفلوس ولكن هاد الفلوس ما كيتستعملوش بواحد الطريقه مزيانه. دونك خاصنا ضروري ان بون جيستيون فينانسيير. علاش؟ انه الا ما كانش واحد لو بون جيستيون فينانسيير راه كنكونوا فواحد لو ريسك ديال لو ريسك انها نكونوا في لا سيتياسيون ديال لانسولفابيليتي، لا سيتياسيون كيكون عندنا واحد ديزيكيليبر فينانسيير، لا سيتياسيون كيقدر يكون عندنا واحد الكريز ايكونوميك، لا سيتياسيون ان لا رونطابيليتي ديال لونتربريز كتكون ناقصه بزاف. دونك داكشي علاش راه لا جيستيون فينانسيير راه مهمه بالنسبه لونتربريز. دابا نشرح لكم شنو كنعنوا بلا جيستيون فينانسيير. Donc, نبداو بديفينيسيون ديال لا جيستيون فينانسيير. Donc, la gestion financière est un moyen du management car elle fournit les outils et les instruments nécessaires à la prise des décisions opérationnelles. Analyser de l'activité, analyser de la rentabilité, équilibre financier, choix d'investissement, sources et mode de financement. Donc, هادشي دابا اللي شرحت لكم في الاول. قلت لكم بان لونتربريز ديما كتقلب على لي زوبجيكتيف ديالها، باش تحقق هاد لي زوبجيكتيف ديالها ضروري خاصها ان بون جيستيون. دونك يعني ملي كنتكلم على جيستيون يعني كنتكلم بيان سور على لي موين دو مانجمنت، لان من الاشياء اللي ديجا قريتها في المانجمنت هما لا جيستيون، حيت المانجمنت راه هو لا سيونس دو جيستيون. دونك يعني ان لا جيستيون فينانسيير اي ان موين دو مانجمنت، يعني واحد الوسيله كيستعملوها لي ديريجون ولا ديال لونتربريز باش يديروا المانجمنت ديال لورغانيزاسيون ديالهم. دونك لا جيستيون فينانسيير اي ان موين دو مانجمنت. علاش كنا اي موين دو مانجمنت؟ لي مانجمنت راه ديجا قريتو على المانجمنت، هو عرفنا انه لونسومبل لي تكنيك ولا دي زار اللي كيستعملوها اللي يستعملوها لي ديريجون ديال لونتربريز باش يسيروا لونتربريز ديالهم ويحققوا الاهداف ديالهم. دونك جيستيون فينانسيير هي واحد الموين دو مانجمنت، واحد الوسيله من المانجمنت. علاش؟ لانها كتعطينا لي زوتيل اي لي انسترومون نيسيسير ا لا بريز دو ديسيزيون اوبيراسيونيل. لان من كتكون عندنا واحد جيستيون فينانسيير يعني هاد لي ديريجون ديال لونتربريز كيكون عندهم لي زوتيل لي زانستريمون الوسائل، وكيكون عندهم المعلومات اللي كتخليهم
يديروا دي ديسيزيون اوبيراسيونيل، يعني يديروا يتخذوا واحد القرارات. هاد القرارات هي قرارات عندها علاقه، كتكون اكور تيرم اوبيراسيونيل، كتكون اكور عندها علاقه بالمانجمنت اوبيراسيونيل. يديروا واحد القرارات اللي كتاثر في المستقبل ديال لونتربريز، يكون عندها واحد النتيجه ايجابيه. دونك بحالاش l'analyse de l'activité. Gestion financière راه كنديروا فيها l'analyse de l'activité, l'analyse de la rentabilité لان كنديروا واحد الاناليز ديال لي ريسورس فينانسيير، ليكيليب فينانسيير كنعرفوا ليكيليب فينانسيير، شوا دانفيستيسمون هادشي غنشوفوه في الدرس. يعني في جيستيون فينانسيير راه كندرسوا شوا دانفيستيسمون، يعني كندرسوا لي شوا دانفيستيسمون، يعني لونتربريز بغات دير واحد لا ديسيزيون دانفيستيسمون راه كنشوفوها في الجيستيون فينانسيير. لي سورس اي لي مود دو فينانسمون، يعني بغينا نديروا واحد لانفيستيسمون ضروري خاصنا موين دو فينانسمون. دونك في لي جيستيون فينانسيير غندرسوا لي سورس اي لي موين دو فينانسمون. دونك هذا هو لي جيستيون فينانسيير. قلنا بانه موين دو مانجمنت، علاش؟ لانه كيعطي لي ديريجون ديال لونتربريز لي زوتي لي انسترومون نيسيسير باش يديروا لا بريز ديسيزيون ديالهم. ديفينيسيون اخر هو la gestion financière est la partie de sciences de gestion, une partie de management, sciences de gestion consacrée à l'étude des flux financiers dans l'entreprise. في الجيستيون فينانسيير كندرسوا لي فلي فينانسي. شنو هو الفلي فينانسي؟ يعني ديبلاسمون ديال الفينانس، ديبلاسمون ديال لانفستيسمون والفينانسمون، ديبلاسمون ديال يعني هاد الفلوس فاش غيمشيو. يعني كيكونوا كندرسوا لا جيستيون دي ريسورس فينانسي. دونك كنتبعوا هذوك لي ريسورس، يعني كتبعوا لي فلي ديالهم، يعني هاد الفلوس ديال الفينانسمون فين كيمشيو. دونك داكشي كنقولوا بانها جيستيون فينانسيير كندرسوا لي فلي financiers de l'entreprise. Sa méthodologie procède selon deux étapes complémentaires. Les méthodologies باش كنخدموا gestion financière كيكونوا في deux étapes complémentaires، واحد كيكمل الاخر. يعني ما يمكنش انا ندير الايطاب الاولى بلا الايطاب الثانيه، وما يمكنش ندير الايطاب الثانيه بلا الايطاب الاولى، يعني داكشي كومبليمونتير، واحده كتكمل الاخرى. دونك بروميير ايطاب، لا بروميير اي لاناليز فينانسيير، هذاك اللي قريته في الاس 4. لا بروميير ايطاب اي لاناليز فينانسيير دو لونتربريز ou le diagnostic financier, véritable état des lieux à un moment donné. يعني ديجا قريتو لاناليز فينانسيير، عرفنا بان لاناليز فينانسيير كنديروا لاناليز ديال لا سيتياسيون فينانسيير دو لونتربريز، كنعرفوا صوره على الوضعيه الماليه ديال لونتربريز. دونك باش نقدروا نديروا واحد لا جيستيون فينانسيير ضروري قبل خاصنا نديروا الدياغنوستيك فينانسيير ولا لاناليز فينانسيير. علاش؟ باش ناخذوا المعلومات على الوضعيه الماليه ديال لونتربريز. دونك هذه هي ليطاب الاولى. دونك لا دوزيام ايطاب، لا دوزيام اي لا بوليتيك فينانسيير. حنا كندرس ملي كنديروا الاناليزي لا سيتياسيون فينانسيير كنمشيو لا بوليتيك فينانسيير، يعني بوليتيك كنديروا السياسه الماليه، السياسه الماليه يعني كنديروا دوك القرارات. دونك la deuxième est la politique financière qui consiste à préparer et prendre des décisions financières qui engagent l'avenir et influencent les valeurs de l'actif et du passif, les résultats et la valeur de l'entreprise. يعني في deuxième étape كنشوفوا la politique financière، السياسة المالية. يعني كندرسوا السياسة المالية. السياسة المالية شنو هي؟ يعني كنديروا la préparation et la prendre des décisions، يعني اتخاذ القرارات المالية، يعني les choix d'investissement، les choix de financement، هادو هما لي ديسيزيون اللي كنشوفو. دونك هاد لي ديسيزيون عندهم واحد التأثير على لافونير ديال لونتربريز، يعني كيكون عندهم واحد لوغيزون، واحد الفيزيون اللي هي لافونير، وكيأثروا لنا على لونتربريز بصفه عامه، يعني على القيمه ديال لاكتيف وديال الباسيف. اللي شفنا الانفستيسمون يعني كنتكلموا على لي زيليمون دو لاكتيف ايموبيليزي، يعني ممكن نشرو واحد التيران باغ اكزومبل.
دونك بغينا نشريو واحد التيغان، راه ماشي كنجيو كنشريو هكاك، ضروري كنشوفو كنديرو واحد لاناليز فينونسيير، من بعد كنشوفو لا بوليتيك فينونسيير، لا جيستيون فينونسيير، باش نعرفو هاد لو شوا دانفيستيسمون اللي غنديرو. دابا بغينا نشريو هاد التيران، فين هما لي مويان دو فينونسمون باش نقدروا نشروهم؟ دونك هنا خصنا ندرسو لي مود اي لو سورس دو فينونسمون، واش غنستعملو لي سورس انتر ولا نستعملو لي سورس اكسترن اكسيتيرا، نشوفو كلشي في الدرس هذا. دونك هاد لا بوليتيك فينونسيير عندها واحد التاثير على لا فالور دو لاكتيف، لو باسيف، لو ريزولتا اي لا فالور بصفه عامه ديال لونتربريز. دونك هذا هو لا جيستيون فينونسيير. شوفوا تعريف اخر اللي هو عندي يكون ريزومي هادشي كلشي. Donc, la gestion financière regroupe l'ensemble des activités d'une organisation qui vise à planifier et à contrôler l'utilisation des liquidités, argent et des avoirs biens qui sont possédés par l'entité pour réaliser sa stratégie. Donc, la gestion financière كيجمع l'ensemble مجموعة ديال الأنشطة اللي كدير لونتربريز اللي عندها علاقة بالفينونسمون ديالها، دونك هاد لي زاكتيفيتي الهدف ديالها هو اننا نبلانيفيو، يعني نخطو تخطيط، اي لو كونترول. التخطيط يعني هاد الفلوس فين غيمشيو، تخطيط هاد الفلوس فين غيمشيو، لا ديستيناسيون ديال لارجون، بلانيفيكاسيون اي لو كونترول، حتى لو كونترول يعني ما فين غيمشيو هنا كونترولي، هادي خصها تمشي هنا، هادي خصها تمشي هنا. لو كونترول دو ليتيزاسيون دي ليكيديتي يعني لارجون et des avoirs biens qui sont possédés par l'entité pour réaliser ces stratégies. حتى هادوك لي زافوار لي بيان يعني يمكن تشوفوا لو شوا دانفيستيسمون، يعني هاد الفلوس غنشرو بها هاد الحاجه وهاد الحاجه شنو غنديرو بها. دونك هذا هو لا جيستيون فينونسيير، يعني كيجمع هادوك الانشطه اللي كدير لونتربريز باش تخطط وتكونترولي لي ريسورس فينونسي ديالها، يعني لارجون ديال الليكيديتي اللي عندها. هاد الليكيديتي فين كتمشي، كل حاجه فين غتمشي. دونك la gestion financière est donc un outil de gestion prévisionnelle، يعني واحد السير اللي هو جاي من لي بريفيزيون، يعني جاي شي حاجه اللي توقع، يعني شي حاجه كتوقع بريفيزيون، يعني كنشوفوا كنخطوا تخطيط prévisionnel à décision du gestionnaire est nécessaire indispensable au pilotage de l'entreprise. يعني gestion financière راه شي حاجه مهمه pour l'entreprise. يعني باش تفهموا مزيان لا جيستيون فينونسيير هو واحد الحاجه لي بوليتيك اللي كيديروها لونتربريز باش تكونترولي وتبلانيفي لي ريسورس فينونسي ديالها، يعني لي فلو فينونسي ديالها، يعني هاد الفلوس اللي عندنا فين غتمشي. كل حاجه كنقولوا هذه غتمشي هنا وهذه غتمشي هنا وهذه تمشي هنا، يعني غندرسوا هادشي كلشي في الجيستيون فينونسيير. ان شاء الله تشوفوا الدرس غتفهموا هادشي كامل. دونك دابا نشوفوا لي زوبجيكتيف دو لا جيستيون فينونسيير. راه داك لي زوبجيكتيف اللي قلت في الاول هما لي زوبجيكتيف دو لا جيستيون فينونسيير. اول اوبجيكتيف هو اسيري لا سيكوريتي دو لونتربريز، حيت ملي كنديروا واحد البون جيستيون فينونسيير كنكونتروليو ليتيليزاسيون ديال لا ليكيديتي ديال لارجون، كنبلانيفيو ليتيليزاسيون ديال لارجون، الفلوس فين كنمشيو، راه كناسيريو لا سيكوريتي، يعني امان بالنسبه لينا، يعني ما تنخافوش، يعني كنتجنبوا داك المشكل ديال الانسولفابيليتي، يعني نقولوا ها الفلوس كنعرفوا الفلوس فين غيمشيو. دونك هنايا كنكونوا بعدا في امان. مثلا ملي كنجي كنخطط انا عندي هاد الفلوس هذا كنقول هادي غتمشي هنا، هادي تمشي هنا، هادي تمشي هنا، تمشي هنا، يعني كندير بون جيستيون فينونسيير. انا براسي اي انسان راه كيدير بون جيستيون فينونسيير، كيكون عنده واحد المبلغ ديال الفلوس، مثلا واحد الفونكسيونير كيتخلص واحد 5000 درهم، هذا 5000 درهم راه فلوس ديالو، دونك خاصو ضروري واحد البون جيستيون فينونسيير باش يعرف هاد الفلوس فين غيمشيو، حيت الا ما دار بون جيستيون فينونسيير راه يقدر توصل نص ديال الشهر
ما يلقى باش يخلص لا كرا، ما يخلص لا ضو لا تليفون لا داك الحوايج اللي كاين اليوميه ديالو، الماكله ديالو ديك سيتيرا. دونك ضروري خاصو بون جيستيون فينانسيير. دونك داكشي اللي كنقولوا اسيغي لا سيكوريتي دو لونتربريز. اوسي من لي زوبجيكتيف ديالها هو غياليزي لا رونطابيليتي دو لونتربريز. يعني كتكون واحد لا بون جيستيون فينانسيير، يعني لونتربريز كتقدر انها تحقق لا بيرفورمانس ديالها، توصل لي زوبجيكتيف ديالها. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون ديال غير لانتروديكسيون ديال الدرس. ان شاء الله هادشي كلشي اللي شرحت لكم غنشوفوا في التفصيل في كل بارتي ديال الدرس، بارتي باغ بارتي غنشرحها ان شاء الله بالتفصيل. ونتمنى انكم تستافدوا من هذا الشرح هذا. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد.